يا استاذه، هذه هي الفيرما. زعما يكون عندنا ذاك المسخوط. السلام عليكم. مرحبا بكم. يا شكون؟ تعرفي هذا استاذه؟ واه، هذا ذاك الشيباني تاع Shaun the Sheep. خلعتيني، انا قلت راكي موالفه تصاري في Saint-Nazaire. على هذا مشي ذاك اللي عنده كلب صفر ومهبلينه الخرفه؟ لا لا، هذا عمر مغاربه، هذا هو اللي حاكم فيرما. اه صحة. عمر، ça va صاحبي؟ ça va، وانت لطفي خويا؟ باغي نسقسيك. واه معلمه. استاذك يا معلم، الله يجيبها لك. سمحي لي استاذه. ماني راه هنا. وراه الداخل يعلف في الغنم. اه صحة. دخلي معلمه، استاذه، هاكي ticket. بال ticket وكاع؟ تجيك 500 mille. تاع 500؟ تاع الدخله. دخله بالدراهم استاذه. علاه رانا في Saint-Nazaire؟ يا الله يجيبها لكم. عمر صاحبي، غير خليها تدخل، sinon غادي نقول لك حاجه، غادي تقلب عليك فيرما. مانيني. استاذه. يا الله يجيبها لك يا مانيني، النعاج وصوفجتهم. شو راك دير؟ راني نقرس فيهم. تقرسهم بالموسيقى؟ واه. دعوة الشر. قولي كاش ما كاين حولي ولا حولية نعيد بيها؟ والله لا، كاع راهم مبيوعين استاذه. تسمى قعدت بلا عيد السنة. هذه ما تكون غير دعوة المرحوم، الله يجيبها له. مانيني، راني باغياتك تخرج لي الزاف تاع العيد. ما كاش مشكل استاذه.